السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى على قناة زاكونتا فيسك. من خلال الشاشة أكيد بأن عرفتوا بأن موضوع الحلقة كيتعلق بليطا دو رابروشمون بونكير. هاد ليطا دو رابروشمون بونكير هي واحد ليطا اللي كنديرو مونسيوال باش أننا نديتيكتيو أو لا نعطيو لا ديفيرونس اللي كاينة أونتخ لو سولد كونتابل إي لو سولد بونكير. كما تعرفوا بأن لي زيكريتور كونتابل كندوزوهم جور لو جور، يعني ملي ترانزاكسيون كنديرو وما كنتسناوش حتى كيجينا لو روليفي بونكير. دونك سي با لو كا بالنسبه لا بلوبار ديال لي زونتربريز، مي لو كا اللي هو نورمال يعني اننا لي زيكريسيون كندوزوهم جور لو جور. دونك بحال الحال هادي، دونك انايا غادي نصاوب هاد الشيك هادو اون فوا كنعطي باغ اكزومبل لو شيك لان فورنيسور. دونك في هذيك الساعه كندوز ليكريتور كونطابل ديالي، ميم سي جو سي بيان بان هادشي ماشي هو عفوا لا رياليتي، مي سي لو كا نورمال. دونك باش اننا نقدر انا باش نسهل على الخدمه ونصاوب ليطا دو رابروشمون بونكير ديالي ونجيستيفي لا ديفيرونس اونتر لي دو سولد، فاضطريت انني باش نراجوتي اونيكمون هاد لا دات، عفوا هاد لا كولون هادي اللي هي سميتها دات دو رولفي. بمعنى اخر انني كنكون كندير لا سيزي ديال لو جورنال كونطابل ديالي، اي ابخي كتنفعني هاد لا كولون ديال دات دو رولفي انا باش ندير لو تشيكين وكنعمر لي دات امتى فريمون هاد لي مونطون خرجوا من لا بنك من لو رولفي بونكير. كيما كناخذوا لو رولفي بونكير باغ اكزومبل كنلقاو فيه دات دوبيراسيون دات فالور، فنفس الشيء هنايا غيكون عندي هاد لو جورنال فيه دات دو كونطابيليتي اي دات دو رولفي بونكير. وهنا غنتمكن انني باش نديتيكتي لي زيكار. دونك لاحظوا معايا، سيبوزون ديجا انا دوزت هاد لي زيكريتو هادو ودرت لو تشيكين وما لقيتش باغ اكزومبل هاد لو شيك اللي فيه 11000 ما لقيتوش، ما لقيتش هاد لي 3 باغ اكزومبل وما لقيتش هاد لو ديرني هذا. دونك فوالا، دونك هادو ما لقيتهمش كاملين. دونك غنجي ديريكتومون باش نبريباري ليطا دو رابروشمون ديالي. جو سي بيان بانني انا هنايا في لو موا دو جانفيي جو كليك اونيكمون على اكtualiser وها ليطا دو رابروشمون بونكير ديالي تقادات كامله. فوالا لو سولد كونطابل est égal à 0. Voilà. Le solde bancaire est égal à 32 600, mais la différence entre le solde comptable et le solde bancaire, voilà, هذا le tableau هذا. Donc voilà, il y a des chèques اللي هما باقي ما خارجينش. Donc عندنا un chèque de 11000, un chèque de 8900, un autre chèque de 4500, 2800 et 5400. Voilà le détail ديالهم وكل واحد la dénomination اللي من تحتها. دونك هذا الحاله فاش يكون عندنا لو سولد كونطابل il est inférieur au solde bancaire. Le cas ديال l'inverse par exemple يمتى كتكون عندنا الحاله une opération inscrite chez la banque mais n'est pas encore comptabilisée par le comptable de la société ou là de l'entreprise. هذا في لو كا par exemple supposons جينا هنايا لقينا بان لا بانك في لو 31 دارت ان بريليفمون. Donc un prélèvement, donc حنا باقي ما عرفناش ديال هذاك البريليفمون دو كوا il s'agit, soit un prélèvement soit donc une sortie d'argent اللي خرجت معنا لو كونت soit par erreur soit un contrat اللي حنا ما فرصناش بان peut-être l'un des gérants او لا دارها مي انا اوتو كونتابل باقي ما فراسيش. دونك هنايا ما غاديش ندير لا دات حيت انا ما فراسيش، مي مادام لقيتها في الغولف بونكير كنزيد هنايا ومن بعد نشوف كاين هاد لوكا هذا وكاين لوكا ديال لي زانتيغي كورونون ايشي. بارفوا هي لي زانتيغي اللي كتهزهم لا بنك مي انا ما كندوزهمش في لا كونطابيلتي ديالي، تنعاود كندير لو كالكول ديال لي زانتيغي دي شيل باش نشوف واش اكزاكتومون سي لو ميم مونطون اللي عندي او لا كاينه ان ديفيرونس. دونك في هاد لوكا هذا اون فوا غادي نجي ندير اكtualiser اوتوماتيكمون غيولي عندي ان سولد كونطابل سي ديفيرون على لو سولد بونكير. Ou à la différence. Voilà. Le solde comptable fait 39 300. Le solde bancaire 32 600. La différence entre les deux, il y a qu'une des opérations. Des unes de la comptabilité de l'entreprise ou باقي ما بانوش le relevé bancaire ou اللي هما هادو. في le côté à gauche, on a des opérations يعني inscrites في le relevé bancaire mais باقي ما دازوش عندنا في la comptabilité de l'entreprise. Mais après, par exemple, donc si on est d'accord, elle a par exemple les intérêts. Donc voilà 08 01 2021. نخليو فقط هذا وغنجيو غنقولوا يا دي شيك اللي هما راه فريمون صافي ولاو دخلوا باغ اكزومبل هذا دخل مثلا في لو 25 01 21 وهذا في لو 24 01 21. فوالا
دونك اون فوا اكtualisé دونك يا دي زيليمون اخرين اللي غادي يبقاو عندي فوالا دونك ماغاديش يبقى نديرو السولد كونطابل سي 39300 ولا 25000 دونك يوغا دي شونجمون دونك فوالا هاي الرابروشمون بونكير ديالي تقادات ليا دونك لو سولد كونطابل 24300 لو سولد بونكير 25300 دونك هما لي زيكار اللي كاينين عندي دونك chaque modification كنديرها au niveau de دات فتتقاد عندي ليطا د رابروشمون بونكير غابيدمون وهذا يمكنني باش انا نجي ديريكتومون ندير لها امبريمي فورما دونك فوالا دونك كما تلاحظوا ممكن امبريمي هكايا وتتكون عندها ميم في لو ديزاين ديالها تتكون زوينه و لي براتيك يعني ما كنحاولش اننا نتعب فيها وتجي براتيكمون دونك اون فوا كنحطها سوا لو كوميسيون كونت او لا لوديتور دونك هنايا تيسهل عليه المساله ان تلقى ديجا لا تراس ديال لو بروفيسيوناليزم سا اكزيست في لو بابي دابور جيسبر هاد الحلقه تكون نالت الاعجاب ديالكم ونكون جاوبتكم على التساؤل ديالكم دونك بالنسبه للناس اللي ديجا كيسولوا على هاد رابروشمون بونكير دونك نتمنى هاد الحلقه تكون نالت الاعجاب ديالهم وموعدنا في حلقات قادمه ان شاء الله. بالنسبه لو موديل غادي تلقاوه كما العاده في لا ديسكريبسيون ديال لا فيديو مي نوبلي با بان هنايا ما كاينش دي ماكرو donc uniquement le travail a été effectué par le Power Query. Donc هنا il faut activer le Power Query في الفليكسيل ديالكم باش une fois تهزوا هذا الفيشي هذا يخدم لكم directement sans problème. أعانكم الله.